السلام عليكم، اهلا وسهلا. اليوم مع فيديو جديد ان شاء الله تشوفوه من الاول حتى الاخر، وما تنساوش انكم ديروا لي un like قبل ما تساليو باش هكا تشجعوني ويكون عدد اللايكات كيطلع شي شوية الفيديو. قبل ما نبدا معكم كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا كدوزوا العطلة في اجواء زوينة مع الوليدات، surtout دابا الدراري جلسوا من المدرسه، ما كاين غير قعد ارصاد ساره، يعني كتعرف اللي عنده الدراري هذا هو حاله العطلة كاملها، ما كاين غير قعد ساره، واخا تسافري واخا تجلسي واخا تخرجي فين ما خرجتي، المهم هذا هو حال الام، سبحان الله العظيم. والله يهديهم ويصلحهم، اللي عنده شي حاجة الله يهديها ليه ويصلحها ليه. اليوم شاركت معكم هذا الفيديو، بديت معكم من الصباح كما شفتوا هنايا. ديك الساعة في الاول كنت صليت الصبح الله يقبل، وهذيك الوقيته هي الوحيدة اللي كنجلس كنقرا فيها القران، تيكون السكينة والهدوء، سكوات، باقي الدراري ناعسين. ديك الساعة كنحل المصحف وكنقرا بعدا في خاطري، كنعرف شنو قريت وكل شيء، لانه النهار كامل ما بصراحة ما كيخليونيش الدراري نقرا في خاطري ولا نستوعب شنو كنقرا. صافي، من بعد فطروا، جيت نجمع الدروينه تاع الصالون، مع كان البارح كان l'anniversaire تاع يانيس. صراحة ما صورتوش لكم، والله تدعقت، كنت باغا نصور لكم التفاصيل وداكشي، ولكن مع كنت مزيره شي شويه، خرجت ما قدنيش النهار، فما قدرتش انني نصور حتى شي حاجه. تنجمع هنايا، راه باقي النبايل ديالهم ديك الروينه، مع ما ساليناش هذا ما قديتش انني نجمع البيت وداكشي، فخليت قلت حتى الغد ليه كلشي مع الروتين وغادي نجمع كلشي. شطبت هذا ال tapis وجمعت داكشي اللي باقي ليهم باش ندير لهم غير غديوه خفيفه. كما كتشوفوا هنايا الغدا درت لهم سلطة زوينه، هي فيها كل شيء تقريبا. درت les pâtes بعد ما سلقتهم وصافي، درت عليها، تديروا عليها الخضر اللي بغيتو. هنايا درت هذاك المكور، درتو خضر، هذا ما طيبتوش. درت الخيار حتى هو، درت خيزو هذاك سلقته، خيزو مسلوق. المهم كديروا نتوما داكشي اللي كياكلوا لكم الدراري واللي كتاكلوا نتوما. درت هنا الفلافل، هذه الفلافل حتى هي شحرتها واحد شويه، شحرتها غير هكا شوية مع واحد الزويته مع مليحة وبزار. صافي، كنخلط كلشي داكشي في دقه واحده، كنحط داكشي. المهم تقدروا تضيفوا كما قلت لكم اي حاجه، هي الروز، ولكن بالنسبة للروز وبطاطا ما بغيتش نجمعهم كلهم، لانه المعجنات كلشي هادشي نشويات ما يجيش فيهم. بالنسبة درت هنايا ال maïs، تقدروا تضيفوا الطون، تقدروا تضيفوا الصدر تاع الدجاج، تقدر. انا حيت غادي ندير معها les calamars وغادي ندير واحد سلطة اخرى تاع بطاطا مع الطون، داكشي علاش ما هنايا خليت غير هادشي هكا كما كتشوفوا. درت عليها شوية د المليحه ودرت هذا شنو نقول لك، الزويته ديال العود، شوية ديال الخل وصافي. هنا كندير باش نجمع كلشي، درت شوية ديال المايونيز، هي باش غادي نجمع هذا الخليط كامل. صراحة كتجي سلطة زوينه. ودابا عرفتي مع هاد الصهد تبارك الله راه ما كتقدريش تاكلي شي حاجة سميتها المرقه والخبز، كتجيك ثقيلة باش تبقاي تاكلي داكشي. فلهذا كنفضل انني تكون هكا سلطة كتاكلي فيها كلشي، فيها اي حاجة بغيتيها، فيها الخضر. درت هنايا شوية ديال الخس كما كتشوفوا، هذا حتى الاخر ما تصورش، درت واحد شوية حيت مازال غادي نفرش ليها الخس، داكشي ما كثرتش الخس، درتي واحد شوية قطعتوها هكا غير بيدي ورمي. تقدروا ديروا هذوك les tomates cerises، المهم اي اضافات، المهم تيبقى على حسب داكشي اللي عندك في الثلاجة وداكشي اللي كياكلوا الوليدات واللي كيبغيوه. صافي، هنا في صحن التقديم كما كتشوفوا غادي نفرشتو هنايا بهاد الخس بعد ما غسلته ونشفتو. صافي، كتحطوا هذيك السلطة ديالكم، هي راه سلطة وغدا، تقدروا تضيفوا عليها مازال شي حاجة اخرى على حسب اللي بغيتو، هكا سلطات اخرين ولا اللي بغى يدير حتى شي طبق. هنا ما قديناش الصراحة ندير معاها، درت معاها سلطة اخرى وصافي، هذا هو اللي يكفي. ودرت معاها les calamars، كما قلت لكم عندي les calamars دخلتهم في الفران، ماشي قليتهم، دخلتهم الفران حتى تحمروا ليا مزيان. المهم واحد 15 minutes صافي راه كيكونوا طابو تحمروا. هنايا غادي نزيد عليها حتى البروكولي. الا كانوا تا هو الدراري كياكلوا. هنا غير هو ما خلطوش حيت باش ما يتفرتش ليا ويبان الحطه ديالو كتبان هكا تياكلوه بوحدو. اما بالنسبة الى تخلط هكا مع les pâtes، فاش كتخلطي كيتفرتت. الا كان مسلوق صافي ما باقيش كيبان الشكل ديالو. هنايا درتو في الجوانب هكا اللي بغا ياكلو، حيت بحال سيرين ما كتبغيش تاكل يا البروكولي، يعني هداه الله ولا كياكل يا البروكولي، فلهذا حطيتو هنايا اللي بغا ياكلو اللي ما بغاش يشوفو بعينيه ويزغى. صافي عاد من الفوق كنزين بهذاك الكلامار اللي قلت لكم، كنديرو هكا من الفوق كتزين. المهم العين هي الاولى كتاكل. طبق زوين خفيف صيفي، وكما قلت لكم تقدروا ديروه كطبق رئيسي لانه كيشبه تبارك الله مع les pâtes، راه بحال كليتيني الخبز وفيها كلشي الخضر، كاين الجزر، كاين الفلافل، كاين هوا البروكولي، ال maïs حتى هو من شوية، يعني اي حاجة تاع الخضر راه فيها. هو قلت لكم تقدروا ديروا فيها حتى اللوبيا، الجلبانه. انا الجلبانه ما كانتش متوفرة عندي داكشي علاش، mais اللوبيا كانت عندي غير ما درتهاش. وصافي كيكون هذا هو الغديوه خفيفة ظريفة تتوجد في الحين، يعني راه نقولوا كاع واحد نص ساعة تتلقاي كلشي كملتيه في دقه واحدة. في الصيف الناس بزاف صراحة كيميلوا بحال هاد الاطباق، تتكون شوية ماشي سخونة وفي نفس الوقت خفيفة ودغيا كتوجد باش ما نجلسوش بزاف في الكوزينة. هنايا دزت درت ليهم واحد ال glace، هو من بعد ما حتى تغدينا عاد درت هاد ال glace هذا، راه كيتوجد في ساعة ما كيطلبش حتى هو لا مكونات بزاف. كما كتشوفوا عندي هنايا البنان وعندي الخوخ، كنت شحال هذا مكونجليهم دايرهم في ال congélateur، وكل مرة تنقول غادي نديرو ما كتبش حتى لهاد النهار هذا. درته في هاد الروبو ودرت معاهم هنايا كما كتشوفوا هذاك la crème fraîche ولا la crème entière، تقدروا تضيفوا هذا la crème chantilly، المهم اي حاجة عندكم اللي كتطرب هكا. هنايا درت عليها باش نحلي واحد شوية، درت هذا الحليب المحلى، تقدروا تضيفوا العسل ولا تخليوها حتى هكاك صراحة، لانه البنان حلو والخوخ حلو. هنايا كنطحن كلشي، هادوك هما ثلاثة مكونات غادي نطحنهم مزيان وصافي، مع كيكونوا مكونجليين صراحة طربوا مزيان. وحتى هاد ال bol هذا كنت دايرة نيت في ال congélateur باش يكون بارد وديك الكريمة تطلع بالخف. هنا كما كتشوفوا ال texture ديالو راه كيخرج شوية عاقد. صافي هنا غادي ديروه في البواطه. بالنسبة لي انا درتوه في البواطه هكا لانه هي اللي غادي ندخل المجمد عاوتاني باش كيعاوتاني يشد في راسو اكثر من هكا. صافي غادي نديرو ونسد عليه وصافي غادي ديروا. بالنسبة لل glace راه تقدروا تنسموا باي حاجة وتقدروا تختاروا اي فاكهة عندكم في دابا تبارك الله عطا الله الفواكه في الاسواق وهادي وقيتهم. même الدلاح حتى هو تقدروا ديروه، المنون دابا هذا كثير تبارك الله المنون. حتى انا قلت شي نهار غادي نجرب ديال المنون، تنقول باقي غادي ندير شي glace اخر ان شاء الله، غادي نديرو معكم في واحد شي فيديو اخر. المهم بحال هاد الانواع تاع les glaces كيكونوا ساهلين وتتعرفي حتى وليداتك شنو كياكلوا. دابا مع الصهد كنبغيو نبردوا علينا، فكتكوني عارفه انك واكله شي حاجة اللي تال الدار ما فيها حتى شي مواد حافظه. صافي هنايا من بعد ما خليتو تقريبا واحد 6 ديال السوايع، تقدروا تخليوه ليلة كاملة وصافي. غادي نديرو هنايا في هاد الكويسات، غير هو مع حرارة تبارك الله هذيك الوقيته ديال الجوج حطيتو لهم مع 2:30. انا ما حدي انا كنصور وهو كيدوب ليا لانه ما فيه حتى شي مواد حافظه اللي تشدو، mais كما كتشوفوا ال texture ديالو كريميه غزال صراحة في المذاق واعر ديال البنان، كتحسوا بالنكهه ديال البنان، نكهة ديال الخوخ. تقدروا تزينوه من الفوق بشي حاجة بالشوكولا. هنايا دابا راه برد الحال شي شوية، هادي دابا تقريبا راه 7:30 عاد قديت خرجه من الدار. شنو هنايا نخرجوا الدراري شي شوية، خرجوا لي هذا البسكليتات ديالهم يلعبوا ونقدروا كاع نتعشاو في الزنقة وندخلوا بحالنا، حيت غير الواحد يبدل شوية الروتين تاع الدار وصافي. صراحة ملي شدوا الدراري عطله ما عمرنا زعما كلينا على برا، شحال هذا ما كلينا على برا مع هاد الحرارة. ودابا غادي نمشي نديهم يلعبوا. شتي هنايا الجرده قريبه لينا، عاد تخرجي من الزنقة صافي ها انت في ال parc. هنا دابا شي شوية الحال مبرد. Regardez. Oui, عندك السرسار سرسار ما والو. Oui. اما هنايا نقص parce que شحال هذا ما طاح الشتا. جينا كوموندينا بيتزا وجينا هنا ناكلوها هنا في هاد الجرده، ناكلوها في برودي تاعها شي شويه عاد ندخل للدار. Maman, ici. Allez, allez, سير شويه. ودابا هنايا كما كتشوفوا عرفتي الجو عاد بدا كيزيان. هنا مشينا لواحد ال restaurant قريبه نيت، مشينا كوموندينا البيتزا وصافي وشوية ديال الفخيت. الدراري كيموتوا على الفخيت. وجينا هنا كما كتشوفوا راه قربات المغرب الدوي، جينا ناكلوها هنايا في هاد البلاصة هادي، هاد الجرده هادي كبيرة تبارك الله، ناكلو فيها شي شوية ويجلسوا نيت الدراري شوية كيلعبوا يشبعوا الزنقة، ما تيسخاوش يدخلوا كاع. وصراحة حتى واحد ما كيسخى يجلس في هاد زعما يدخل للدار ويخلي هاد الجو هذا بارد، و surtout هنايا مع الماء. هاد البلاصة هادي ديك البرودة كتعطي سبحان الله العظيم مع الشجر وداكشي، والله ما كيسخى الواحد كاع زعما ينوض. ايوا صافي هنايا غادي نحبس الفيديو على هذا المنظر الجميل. كما كتشوفوا راه جلسنا هنا طاح نيت الظلام. صافي صورت لكم هذا الجو هذا ثاني هنايا مع الضو كيتشعل، كتبان ثاني منظر غزال وما تيشعلوش في هذاك الضو مشعشع شي شوية ما حد الظلام كيطيح وكيبان الظلام. المهم جلسنا واحد شوية حتى لديك جوية 9:30 هكاك 9:45 صافي، وحنا نشدو الطريق ثاني جينا بحالنا. كنتمنى انكم تكونوا شفتوا الفيديو من الاول حتى الاخر. ما تنساوش انكم ديروا لي like، نقولكم تهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر جديد مع روتين جديد. بسلامه عليكم.